السلام عليكم، ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ بصوا بقى، انا جيت لي بطاطي. طبعا انا ما صورتش معاكم وانا بجيبهم، هما كانوا اصغر من كده بس ما شاء الله ما شاء الله. دول كنت جايباهم يوم السبت. تعالوا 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 اهو. ادعوا لي بقى ربنا يبارك فيهم كده. طبعا بحط لهم العلف، تمام، عشان لسه صغيرين وكده فبحط لهم علف، وعامله لهم سقيه الميه زي كده. بس هم بصوا خلصوها عايزين ميه تاني. يلا نروح نحط لهم ميه. ودول بقى طبعا انا جايباهم للكبار، للفراخ بتاعتي يعني الكبيره وكده. وزي ما قلت لكم انا بعمل خلطه رده على تشيشه اهو. استنوا، رده على تشيشه على علف، ده على علف اهو، ماشي. وكمان ايه، عيش ببله لهم. يلا بقى نشطف السقايه كده، نغسلها ونملاها لهم. بصوا كده انا مليت لهم خلاص السقايه اهوت. وهنا طبعا العلف هو موجود عندهم اصلا، تمام. هما مش بياكلوا كتير يعني صراحه علف، بس هما بيشربوا ميه ياما قوي، تمام. ادعوا لي بقى ربنا يبارك لي فيهم، وطبعا لسه جداد يعني انا لسه اول مره اصورهم معاكم. ادعوا لي ربنا يبارك فيهم. بصوا كده بقى، دي الفراخ بتاعتي، شايفين بقت ما شاء الله جميله ازاي. انا كنت بصور معاكم ان هم لسه كانوا صغيرين، ما كانوش كبار كده، ما شاء الله ربنا يبارك فيهم. طبعا انا زي ما قلت لكم، هي الخلطه اللي انا بحطها الدشيشه والرده والعلف اللي هو البيض يعني، بس طبعا الخشن، التسمين يعني، تمام. وطبعا بغسل لهم زي ما انتم شفتوا قبل كده. طبعا دلوقتي تعالوا هنكمل مع بعض. بصوا كده انا كده هحط العيش بتاعي وهفتح عليه الميه كده كده، وهسيبه يبوش وهرجع لكم تاني. بصوا هنا انا هاخد السقايه بتاعتهم تمام. هاخد السقايه هغسلها لهم يعني وهغيرها لهم كده. بصوا انا غيرت السقايه، وكمان غسلت لهم اللي هي البوله دي او البلاستيكه او ايا كان زي الكروانه، وملتها لهم ميه. هنروح نعمل بقى الاكل بتاعهم. بصوا كده العيش احنا هنحطه طبعا في الحاجه اللي انتي بتاكليهم فيها يعني. طبعا لازم تصفيه كويس، انا هصفيه وارجع لكم. كده بقى انا عصرت العيش بتاعي، تمام. هجيب بقى من الخلطه بتاعتي، الخلطه اللي انا عملتها دي، واحط منها على العيش وهفرم كده كله في بعضه بايدي يعني، ماشي. هقلب كله على بعضه. بصوا هو كده بيقع مني، فانا برضو هفصل وهرجع لكم تاني. بصوا انا كده حطيت الخلطه بتاعتي وحطيت العيش وهريت كله في بعضه كده بايديا، تمام. وكده هنحطه لهم بقى اهو كده، انا حطيته لهم تمام. خلاص الميه هي تمام، الاكل مية هي الميه برضو تمام اهي. كده اكون خلصت اليوم بتاعي عند فرخاتي وبطاطي واكون كده عملت لهم كل حاجه. يا رب يكون الفيديو عجبكم ويكون يعني خفيف على قلبكم، تكونوا حبيتوه. بس كده بقى اقول لكم باي.